يسلمكم، كانوا اكو اثنين يحبون بعض، والاثنين اللي يحبون بعض ساكنين بنفس البناية، تمام؟ فهذول الاثنين اللي يحبون بعض يعني هم الشباك على الشباك. فطلعت هاي حبيبته الزعلانة بعد منتصف الليل، طلعت راسها من الشباك على مود شنو؟ تندب حظها. بأثناء هي طلعت راسها من الشباك، جلكم الله اكو كلب كان ينبح. فالبنية قالت: ما اعتب على الجرو، ما اعتب على الجرو اللي ينبح علي، عليت كلاب هواي كله من ايدي. بهالاثناء هاي طلع صاحبها هماتين، طلع راسه من الجامة وسمعها، فرد عليها قال: حتى الكلب بخير، حتى الكلب بخير من نحكي عنه كلب ويقدم الروح وبلاية منه. البنية ردت علي قال: يقدمها لأهل الخير والقلب صافي، وللي ما يخون الزاد لازم يوافي. الولد قال: يا هل يخون الزاد وش وقت خانه، الشابع ملامه وضيم صير بمكانه. البنية ردت قال: المن ايده جاب الضيم الله لي يزيده، وطبع الخيانة البيه تمشي بوريده. الولد قال: لو ما يحس بنقص صدقينه بد ما خان، بس هو ضيم الوقت ومعاتب النسوان. البنية ردت علي قالت: لما نشوف الضيم حقنا ونعاتب، اللي ما عنده حتى فلوس ليش الشوارب؟ الرجال رد قال: شا هي مو بالمال والدنيا عازة، خلانا ضيم الوقت تال توازي. البنية ردت قالت: الوقت ما بي عيب والعيب منكم، لما نحسب رجال ليش نحسبكم؟ الرجال قال: كون الكلب يا هواي، كون الكلب يا هواي للبيت يطفر، ترفى النثاية بعد بس انت جعفر. هالاثناء هذا رد عليهم الكلب قال: ما اطفر انا، شبيك الحيل ما بي وما عندي واهس لعب شرطة وحرامية.